ازيكم يا حلوين؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عاشورا. ان شاء الله عاشورا يوم الجمعة. النهاردة هنعمل عاشورا، وعايزين بقى عاشورا بطعم جديد وشكل جديد، والصغيرين والكبار يحبوها ويطلبوها منكم على طول، ويشكروكي عليها ويقولولك انتي عاملاها ازاي. هي فعلا هتكون اطعم من بره بمية، يعني بمراحل. احنا هنضيف ليها مكونين اتنين بس، هنضيفهم عليها، هي اللي هتخلي وهتوديها في حتة تانية، هتودي طعمها في حتة تانية خالص. طيب لو انا مش عندي المكونين دول، هقولك في نفس الفيديو ده ايه هي البدائل للمكونات اللي احنا هنحطها، وهتخلي العاشورة بتاعتك روعة بجد، يعني هتبقى حاجة كده من الاخر. تابعي معايا الفيديو ونشوف المقادير ونشوف العاشورة عملناها ازاي، ونشوف التركية الحلوة اللي احنا هنعملها فيها عشان تخلي الاطفال الصغيرين خالص كمان يحبوها قوي وما يرفضوهاش. وكمان العاشورة يعني مغذية، القمح اصلا مفيد جدا للاطفال والكبار. يعني ده لو خدت طبق زي ده كده للفطار او للعشاء حلو قوي. انت ممكن تعمليها دايما حتى مش بس في عاشورة. فتابعي معايا الفيديو وتشوفي احنا عملناها ازاي، وان شاء الله لو جربتي الطريقه دي مش هتبطليها ابدا، وهتفضلي تعمليها بالطريقه دي على طول، وهتعمليها دايما مش بس في المناسبه، يعني لا هتعمليها على طول مش في عاشوره بس. فتابعي معايا الفيديو وان شاء الله الوصفه تعجبك وتنال رضاكي آه آه وتابعي معايا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول المقادير معايا هتكون ايه. انا هيبقى معايا كوبايه قمح، تمام، كوبايه قمح من اللي هو بتاع البليله ده، ومعايا كيلو حليب. تمام، هي دي كل المكونات، بس في مكونات بقى تانية هنحطها وهقول لكم عليها واحنا شغالين. دلوقتي بقى انا هنقي كده القمح ده متنقي ومتظبط يعني، تمام. هتنقيه كويس قوي، هي كوبايه كده اللي هي بكوبايه الميه، تمام. اظن كلنا عندنا كوبايه الميه دي. فانا هحط عليها ايه، هحط عليها كوبايتين ميه علشان انقع القمح فيها، تمام. يبقى انا هعمل ايه، هنقي كوبايه قمح، وبعد كده هحطها في بوله، وبعد كده هنزل عليها بكوبايتين ميه كبار، وهسيب القمح ده لمده ساعتين 3 كده يتنقع، عشان الجو حر يا جماعه، فمش هينفع ننقعه فتره طويله. عشان هيريم معاكي وهيعمل ريحه مش حلوه، الا اذا كنت انتي بقى كل ساعتين هتيجي تغيري الميه، بس هو مش هياخد اكتر من كده. يعني انا قعدته حوالي 3 ساعات، فكان النتيجه كويسه قوي. هنا بقى بعد ما خلصت، بعد ما اتنقع، انا حطيته يتسلق. بعد ما سلقته سبته يبرد تماما، تمام. يعني انا كده عملته تاني وشلته في التلاجة بعد ما برد تماما، وبعد كده تاني يوم بقى اللي هو كده ايه ابتديت ان انا ايه افرمه. انا مش هفرمه وهخليه ناعم قوي، انا هديله ضربه واحده بس كده بالهاند بلندر، علشان انا عايزه اكسره. هنكسره بس مش هننعمه، تمام. هنكسره بس علشان ما تبقاش الحبوب بتاعته كبيره، شايفين زي كده، شايفين زي ايه التكسيره دي. لو انت بقى ما عندكيش هاند بلندر، ممكن تعمليه في الخلاط ضربه واحده بس وتطفي عليه على طول، تمام. لكن اوعي تضربي جامد فيه، وتضربيه وتنعميه تهرسيه قوي، مش هيبقى طعمه حلو. لكن زي ما انا بقولك كده، هي ضربه واحده بس وخلاص. خلاص بقى انا حطيته كده، ضربته الضربه واحده اللي انا عايزاها، وبعد كده نزلت عليه بكيلو حليب ناقص حوالي كده نص كوبايه حليب. يعني هشيل منه نص كوبايه. ليه بقى؟ عشان دي اللي هنضيف فيها النشا، تمام. يبقى احنا حطينا حليب. طيب الحليب اللي انا بحطه ده مش حليب اللي هو الجاموسي السايب، لا، ده اللي هو الحليب الاكياس اللي هو بخيره. طيب لو انت عايزه هتجيبي الجاموسي مفيش مشكله، لو عندك يعني حد عنده نوعيه كويسه وبتاع. لكن لو الافضل يعني اللي انا بحبه قوي في الحلويات وفي الرز بلبن والحاجات دي، هو اللبن الحليب ده، يعني اللي هو بتاع الشركات. هتجيبي اي نوع انت بتفضليه بقى، مش الشرط اللي انا جايباه، بس ده لو جربتيه مثلا في حاجات زي كده هيعجبك قوي، ومش هتستخدمي الحليب التاني في الحلويات، يعني في الحلويات بالذات او الحاجات الحلوه اللي زي كده انا بستخدم الحليب ده على طول، تمام. انت بقى براحتك برضو زي ما انت عايزه او زي ما انت متعوده. هنيجي بقى هنا للكوبايه. احنا دلوقتي حطينا ايه، رفعنا العاشوره بتاعتنا على النار، حطينا الحليب ليها، حطيت ربع كوبايه سكر، طبعا السكر حسب الرغبه وزي ما انت عايزه، ورفعتهم على النار وسبتهم بقى على النار كده، لان انا مش حاطه فيهم اي نشا ولا اي حاجه، فهسيبهم عادي براحتهم لغايه اما اللبن يغلي.
تمام. اول ما اللبن كده تلاقيه سخن وغلي هنقول لك بقى نحط الاضافات. هنا انا حطيت على نص كوبايه الحليب حطيت 6 معالق من النشا، معالق صغيره، ماشي، معلقه صغيره مليانه. ليه بقى؟ علشان كل كوبايه حليب ليها معلقه، وفي كمان معلقه حطيتها للبليله نفسها او للعاشوره نفسها اللي هي كانت مسلوقه بالميه بتاعتها. تمام كده، تمام. وطلع المقدار ده مظبوط جدا للكميه اللي انا عاملاها. يعني كوبايه البليله او كوبايه القمح دي حطينا عليها كيلو حليب. تمام تمام. وهنا يا ستي انا حطيت ايه المكون بقى اللي انا بقولك عليه؟ حطيت معلقه كبيره من النوتيلا البيضه. تمام، معلقه كبيره من النوتيلا البيضه. وهنضيف كمان معلقه زبده. لو عندك زبده بلدي يعني سمن بلدي يعني هتحطي معلقه، ما عندكيش سمن بلدي هتحطي معلقه زبده من اللي هي زبده فيرن او زبده نيوزيلندي، اي نوع زبده موجوده عندك تحطيه، هتحطي معلقه. طب انا مش متوفر عندي ولا زبده ولا متوفر عندي النوتيلا بيضه، اعمل ايه؟ خلاص هتجيبي بقى كده ايه بالشكل ده، هتجيبي معلقتين كريم شانتيه هتحطيهم مع النشا وانتي بتدوبيها في الحليب. وهتحطي كمان لو عندك كريمه البستري او لبن بودره يعني حليب بودره، هتحطي برضو معلقتين حليب بودره مع معلقتين كريم شانتيه مع النشا، وهتقلبي كل الحاجات دي مع بعضها وهنحطها في العاشوره. تمام. انا هنا حطيت معلقه زبده كبيره، يبقى انا حطيت معلقه زبده كبيره وحطيت كمان معلقه نوتيلا بيضه كبيره. تمام. والسكر حسب الرغبه، انا هنا حطيت ربع كوبايه سكر بس. هنقلب بقى المكونات دي كلها مع بعضها لغايه اما الزبده تسيح. بصي هو هنا لسه هو سخن بس لسه ما غليتش. اول ما تبدا تغلي هبدا احط عليها النشا. تمام كده بقى النوتيلا البيضه ساحت مع الزبده بتسيح اهي. النوتيلا مع الزبده هيودولك العاشوره في حته تانية خالص. بجد جربي الطريقه دي هتعجبك قوي، طريقه مختلفه واول مره هتشوفيها، والتركات دي هتعجبك قوي. طيب لو انت وصلتي معايا لغايه هنا في الفيديو يبقى الفيديو عجبك وان شاء الله تستفيدي ولو بمعلومه بسيطه منه. يبقى حطي اللايك الحلو بتاعك والكومنت الجميل. ولو انت جديده عندي ولسه ما اشتركتيش واول مره بتشوفيني يبقى انزلي جري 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 كده على كلمه اشتراك ودوسي عليها واشتركي في القناه ودوسي على زر الجرس علشان ودوسي على الكل علشان يوصلك كل جديد ان شاء الله بنقدمه. بس زي ما انت شايفه بقى كده. تمام. احنا خلاص حطيت بقى المكونات دي اللي هو النوتيلا والزبده وخلاص ساحوا هما الاتنين. وهبدا احط هنا ايه؟ هبدا احط الايه النشا. واخدين بالكم؟ واخدين بالكم؟ قولوا واخدين بالنا، قولوا واخدين بالنا علشان انا ايه اتاكد ان انتم واخدين بالكم. النشا بقى قبل ما تحطيها هتقلبيها طبعا عشان انت عارفه ان النشا بيفضل في قاع الكوبايه تحت. لو انت ايه سبتيه شويه لازم تقلبيه قبل ما تحطيه على الحاجه اللي انت هتعمليها على طول. بس انا هنا بقى حطيت النشا زي ما انتم شايفين الخليط معايا عمالي بيتكون كده بيتقل. تمام اهو. اول ما يغلي هطفي عليه على طول. شايفين هو عمال بقى ولسه كمان لما كمان نصبه في الاطباق ونسيبه شويه هيتقل تاني. بس هو ده القوام اللي احنا عايزينه، احنا مش عايزين يبقى اتقل من كده. ولو هتحطي النوتيلا خلي بالك ان النوتيلا مسكره فخلي بالك في السكر، يعني ما تحطيش سكر كتير عشان تعملي حساب معلقه النوتيلا اللي انت هتحطيها عشان العاشوره ما تبقاش مسكره قوي. بس كده. وهنفضيها بقى في الاطباق. كل ما تيجي تفضيها لازم تقلبي كده علشان تاخدي كله مع بعضه الحبوب بتاعه العاشوره مع اللبن مع كله كده. تمام. ما يبقاش بس انت واخده من على الوش كده وخلاص.
بس كده زي ما انت شايفه بقى كده. انا هفضي كله في الاطباق، وبعد كده هنزين بقى على الوش، هنزين باي حاجه انت عايزاها. انت ممكن تكسري شويه مكسرات وتحطيهم على وش العاشوره، او تزينيها بجوز الهند وزبيب زي ما انا هزينها، او تجيبي سوداني وتطحنيه وتزوقيها بالسوداني، او حتى ممكن وهو تعمليه مجروش بس تكسريه كده باي حاجه، او تضربيه نص ضربه كده في قلب المطحنه، هيبقى برضو حلو جدا معاكي. هنا بقى انا حطيت على الوش ايه جوز الهند، وهحط زبيب بس مش في كل الاطباق، لان في ايه عندي مش بيحبوا الزبيب وفي مش بيحبوا الجوز الهند، فمش هحط في كله. بس زي ما انت شايفه كده هتاكلي احلى طبق عاشوره ممكن تتخيليه، يعني بجد الطعم خرافي. آه يستحق التجربه. جربي قولي رايك، اكتبي لي في الكومنت وقولي انا طبقت معايا وراكي العاشوره طلعت ممتازه، او قولي رايك بصراحه هي طلعت ايه. بس انا عارفه ان هي هتعجبك وهتطلع ممتازه، واثقه انا ان هي فوق الممتازه كمان. فجربيها وعلى ضمانتي. بس كده، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبس، واشوفكم على خير.